بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه الطيبين الكرام. مرحبا بالجميع. الناس اللي أول مرة تشوف القناة يرجى الضغط على الزر الأحمر للاشتراك وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد، وما تبخلوش علينا بترك الجيم للفيديو إن أعجبكم. اليوم إن شاء الله على بركة الله راح نحط لكم وصفة أو مجربة لعلاج السعال أو الكحة عند الصغار وعند الكبار. يعني كما رانا نشوفوا بلي هذا الوقت هو الوقت اللي بين سخون وبين بارد، الوقت تاع الربيع اللي يعني ما تكون نهار كاع سخون ما يكون بارد. الناس كامل كنا لابسين في الشتاء، كنا مخشنين وكاع، ومن بعد ديريكتومون غير يشوفوا الشمس هذيك راح ينحوا حوايجهم. يعني خاصة الأطفال، هذا الوقت رانا نشوفوا بزاف الأطفال نيوفهم يسيلوا، يعني أكرمكم الله حكمتهم الكحة. راح نشوفوا مع بعضنا اليوم مجربة أو كيفاش راح نصنعوا مع بعض السيرو للكحة. يعني خاصة الصباح، يعني مازال الصباح مازال الحال بارد، فما تنحوش لولادكم ضربة واحدة، يعني غير بالتدريج بداو تنقصوا لهم غير بشوية بشوية. الصباح الأطفال كي يجوا رايحين يعني يقروا، فحاولوا انكم تدفوهم، ما تخلوش ولادكم يخرجوا يعني مخفين بزاف، لانه مازال الحال هذا الشهر هو اللي يكون فيه البرد، فاحذري جدا ما تعرضوش ولادكم وتنحوا لهم يعني دفعة واحدة. ايضا نستحفظوا عليهم في الدوش، يعني كي تدوشوا لهم حاولوا انكم تدفوهم مليح، يعني مازال البرد ما تستهزئوش يمشي غير خلاص راهو دخل الربيع. فهذا الوقت راهو بزاف الاطفال رانا نشوفوا فيهم مرضى. يعني كنت تروحوا الانتقال يعني من الشتاء للربيع او من البرد للسخانه، الناس بزاف تمرض. كنا نروحوا للمستشفى نصيبوا بزاف الحالات تاع الكحه وتاع البرد. بالنسبة للأطفال أو الناس اللي عندها حساسية و وعندهم ولا عندهم ربو، وكاين بزاف الأطفال اللي يديروا الفونتو أو البخاخ هذاك تاع الصدر، فراح بعد هذه الوصفة مباشرة راح نعطيكم وصفة للربو. يعني هي مفيدة جدا، يعني خاصة للصغار. كنا جربناها على أطفال بزاف صغار، يعني وما شاء الله عطاتهم نتيجة روعة. بالنسبة لهذا السيرو فهو يعني بمواد بسيطة متواجدة في كل بيت. أيضا الطريقة تاعها سهلة جدا، ولكن النتيجة تاعه رائعة جدا، يعني النتيجة تاعه مليحة. راح بالنسبة للمكونات راح نشوفوا مع بعضنا. راح نحتاجوا للسكر، وراح نحتاجوا للقارص أو الليمون. أيضا راح نحتاجوا حبات تاع قرنفل والماء. بالنسبة لطريقة الاستعمال أو كيفاش طريقة الصنع هذا السيرو كيفاش راح نصنعوه، راح ندو كسرونة ولا طاجين اللي راح الحلة ولا اللي راح نديروها فوق النار، نحطو فيها الليطرة تاع ماء. نحطو هذيك الليطرة تاع الماء ونديرو نص الساشي هذيك تاع السكر، يعني رطل تاع السكر، ونخلطو مليح. وهذيك الحبه تاع القارص راح ندو هذوك العيدان تاع القرنفل ونرشقوهم في حبه القارص. ما يهمش العدد، كما كنتم تشوفوا. اذا صعبت عليكم يعني باش تدخلوا حبات القرنفل في حبه الليمون، استعينوا بكيردون ولا كاش حاجه ثقبوا، من بعد دخلوا حبه القرنفل ندخلهم كاع، نحطوا هذيك حبه الليمون في وسط هذاك الماء والسكر اللي خلطناه، ونحطوه فوق النار ونخلوه حتى يعقد. يعني يولي نصف الكميه راح يعقد، ماشي حتى لوين ينحرق كاع، لا حتى كي يعقد راح ندوه نخلوه حتى يبرد، ونديروه في قاروره زجاجيه ولا بلاره ولا تكون معقمه، ونحطوها لما الصباح ولا في الليل. اذا كنتوا حطيتوها في الثلاجه لما تجوا تدوها حاولوا انكم تدفوه، يعني ما تشربوش هكا كينا بارد. اما اذا كنتوا حاطينها غير برا فهي ما راحش تفسد لكم، يعني مازال الحال ما راحش تفسد لكم. وتدو مغرب في الصباح، يعني ملعقه الصباح وملعقه كي تجوا ترقدوا. هذه الوصفه هي امنه للصغار وللكبار، حتى الاطفال يعني الصغار تقدروا تمدوا لهم ما راحش يضرهم، يعني ما راح يدير لهم والو. كامل شفنا يعني القرنفل والليمون في هذه الجائحه تاع الكورونا، يعني الاهميه تاعهم الناس كامل اللي ما كانتش تعرف الاهميه تاعهم هي عرفتها في هذه الجائحه. القرنفل والليمون ملاح بزاف للرئتين، ينظفوا الرئتين، يحلوا هذيك القصبات.
هذا من أبسط يعني علاجات الكحة، وكما قلت لكم هو مفيد جدا، يعني ماشي غتشوفوه بسيط جدا فرح تحقروا، فهو مفيد عفوا جدا. كما وعدتكم في الفيديو الجاي راح ننزل لكم للحساسية والربو، يعني خاصة عند الأطفال الصغار. هذا هو الفيديو تاعنا تاع نهار اليوم. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، حفظكم الله ورعاكم، حفظ لكم كل عزيز وغال، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.